نجيبوا انتصار اخر، لان احنا كنبحثوا باش نتقدموا في سن الترتيب حتى ممكن نوليو كنلعبوا بواحد الثقة في النفس، بواحد الرائحيه، ونرجعوا باننا ما كنلعبوش بانه حنا جبدنا جابدين، كنلعبوا باننا على البطولات. ما كانش مقابله سهلة، لكن الحمد لله يعني بعد المعرفة ديالنا التعادلات اللي كانوا اليوم، حاولنا ما امكن اننا نسيروا نفس الايقاع اللي لعبنا به المقابلة ديال الكوكب، والحمد لله يعني الانتصار الثاني على التوالي غيعطينا واحد الدفعة معنوية كبيرة باش نقلبوا على الفوز الثالث ان شاء الله، ولما لا نكملوا في نفس المسيرة ان شاء الله. المباراة حاولنا كيف يعني نسيروها منذ البداية، حاولنا يعني ننافسوا الخصم اللي خرجنا له وضيعنا يعني فرص للتسجيل. فعموما اقول ان هذه مباراة للنسيان، حنا الهدف ديالنا يبقى البقاء، فما خصناش يعني ننسوها، لان لابد باش ننسوها بالخف، لان في مباريات اخرين نعاودوا بعض التصحيحات. وقمة ملعب العبدي في الجديد.